من جد وجد ومن صار على الدرب وصل. هذه هي ثمار العمل والمثابرة والجد. معنا اليوم المتحصلة على شهادة البكالوريا السيدة ريحان حجيلة ريحان. التلميذة عفوا. حجيلة ريحان. أولا مبارك الفرحة، احكي لنا عن أجواء الفرحة، كيف كانت هذيك اللحظات اللي ظهرت فيها النتيجة؟ Stress, beaucoup de stress. احكي لنا عن اجواء الفرحه، كيفاش كانت اجواء الفرحه، فرحه الام الوالده، احنا نعرفوا انه الام هي اللي تكون. كنت خايفه ما نجيبهاش هكا نطردقها لهم بالليل ونهار parce que كانت تاكل عليا بزاف، واصلا مع le décès تاع mon père je voulais هكا فرحه. ربي يرحمها ان شاء الله يا ربي. Je voulais هكا فرحه تدخل للدار. الحمد لله، الحمد لله يا ربي. احكي لنا على التعب اللي كنتي تتعبي، احكي لنا على les cours du soir اللي كنتي ديريهم، كيفاش كان هذاك التعب، كيفاش كنتي J'ai passé بزاف les nuits blanches، كليت بزاف les nuits blanches، ما بزاف، ما نقدرش نعبر tellement بزاف عييت. اعطينا كلمة للام تاعك اللي كانت ربما كانت واقفة معك بكل. ماما راكي تشوفي فيا، merci, merci beaucoup. نحييها بزاف ونحيي les profs تاعي، d'ailleurs l'école بالماحي كانوا واقفين معايا بزاف، و bien sûr la maman تاعي، merci beaucoup. هذه هي. شكرا. اذا هذه هي كانت اجواء الفرحة هنا بعائله حجيلة. بعائلة حجيلة. ومن هذا المنبر قناة الباهية توجه كل التهاني لتلاميذ الناجحين بشهادة البكالوريا، وعقوبة إن شاء الله لما نجحوش إن شاء الله العام الجاي إن شاء الله يا رب. قولوا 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 سنة جديدة في وفا، قولوا قولوا. راني نجحت وجبت الباك وزغرتي يا الميمة، هذا حق تعبك وشقاك وان شاء الله الفرحة ديما. راني نجحت وجبت الباك وزغرتي يا الميمة، هذا حق تعبك وشقاك وان شاء الله الفرحة ديما. قولوا.